أصعب حاجة إنك تكتشف إنك كنت مجرد سبوبة للناس اللي حواليك. تيربل كلب عاش طول عمره فاكر إنه ملك زمانه، لحد ما الموت سرق صاحبته ولقى نفسه مطرود في الغابة وسط الوحوش. بس وسط العتمة دي بيلاقي حنية في قلب بنت غلبانة ما كانش يحلم بيها. فهل هيختار العز المزيف ولا الفقر اللي كله حب؟ وعشان تعيش معانا الحكايات دي أول بأول اشترك في قناة موفي تونز وفعل الجرس، ويلا بينا نبدأ الفيلم. في قلب قصر فخم من النوع اللي بيحسسك إنك داخل متحف مش مجرد بيت، وعايش جواه البرنس تيربل، الكلب اللي بيثبت إن الحظ لما بيلعب بيخلي الكلب باشا. تيربل ده مش أي كلب، ده ابن أكابر بجد، حياته كلها عز ودلع وكل طلباته أوامر، لدرجة إنك ممكن تتخيل إن هو اللي ممشي القصر كله. وبنعرف إن الباشا ده عنده فريق كامل من البشر شغالين بس عشان يريحوا جنابه، ناس بتهتم بمظهره وريحته وأكله وحتى مزاجه بيتعمل له حساب. وده كله عشان يفضل دايما نمرة واحد قدام صاحبة القصر السيدة سارة. وبنعرف ان الست سارة دي تبقى ست كبيرة في السن وعايشة لوحدها في مملكة فاضية مقطوعة من شجرة، لا زوج بيونسها ولا عيل تتسند عليه. وعلشان كده مش بيكون ليها في الدنيا دي كلها غير تيربل، بيبقى هو سندها وونسها الوحيد، وبتتعامل معاه كأنه ابنها اللي مخلفتهوش، وبتديله كل الحب والدلع. وحياة تيربل بتفضل ماشية زي الفل، واكل شارب نايم ببلاش وعايش في جنة أي حد فينا بيتمنى يلمحها من بعيد. وبيفضل عايش تيربل في دنيا الأحلام، مش ناقص غير إنهم يطلعوا له بطاقة شخصية. لكن دوام الحال من المحال، فجأة بيجي اليوم اللي بيقلب كل الموازين والقصر حاله بيتشقلب. وساعتها بيحس تيربل إن في حاجة غلط، محدش مركز معاه زي الأول، ولا حد جه يطبطب عليه لما بيقع من على السلم. وبيبقى مستغرب جدا هما الناس دي جرالها إيه. وبيفضل يدور على صاحبته سارة، واللي بنعرف وقتها إنها ماتت وسابته لوحده في الغابة دي. في اللحظة دي بيوصل للقصر بنت اسمها سلير ومعاها أخوها نوبرت، ودول بيبقوا قرايب سارة الوحيدين اللي بيطلعوا لنا فجأة لما بيشموا ريحة الورث. وبيدخلوا يمثلوا الزعل والتأثر، وهم أصلا ما عرفوش إن عندهم قريبة غنية غير من شهرين بس. فبيقول لهم كبير الخدم جين إن المحامي موكماين مستنيهم عشان يناقش الوصية، وبيبان طمعهم في الميراث الكبير من أول ثانية. وجين بيسألهم بذوق لو محتاجين يشربوا حاجة، فبترد سلير بتمثيلية حزينة وبتقول: أنا مش قادرة أبلع ريقي من الحزن، بس مفيش مانع تعمل لي قهوة بلبن في كوباية كبيرة متغرقة رغوة وبشر شوكولاتة. يا عيني على الحزن اللي بيفتح النفس ده، دي مش قهوة أحزان، دي موكة لزوم الصدمة. وبمجرد ما جين بيروح يجهز المشروبات، سلير ونوبرت بيقيموا كل حاجة في القصر عشان يبيعوها، وفرحانين إنهم خلاص هيركبوا المرسيدس ويبقوا أغنياء. في الوقت ده تيربل بيشوفهم وبيروح جري على سلير عشان يلعب معاها، بس الست سلير بتبعده بمنتهى القرف، وبتطلب من نوبرت يرميه بره القصر لأنها مش بتطيق ريحة الكلاب. وفعلا بياخد نبرة الكلب وبيرميه في الشارع بقسوة. وتيربل بيبقى مذهول وبيقول لنفسه: أول ما هشوف سارة هخليها تطردكم انتوا الاتنين بفلنتكم. وبعدها بيطلع نبرة ومعاه كرتونة كراكيب عشان يتخلص منها، وبيبقى جواها لعبة تيربل المفضلة. فبيتعصب الكلب وبيقرر ينط جوه صندوق العربية عشان يلحق لعبته. وقبل ما بيلحق يخرج بيقفل نبرة عليه الباب، وبتتحرك العربية وتيربل محبوس جواها. وبنرجع تاني لسلير ونبرة وهما بيسمعوا الوصية في فيديو لسارة بتقول لهم فيه: الميراث ليكم بس بشرط تعتنوا بتيربل وتخلوه مبسوط، ولو ده ما حصلش الوصية هتتنقل فورا لأي شخص تيربل يختاره. طبعا الصدمة بتترسم على وشوشهم، والمحامي بيقول لهم مفيش مليم هيتصرف إلا لما اتأكد إن الكلب سعيد، وبيديلهم مهلة أسبوع يتعودوا عليه. ووقتها سلير بتقرر تمثل الحنان لحد ما تقبض الفلوس وبعدها تخلص منه في ملجأ. على الناحية التانية تيربل بيبقى مرعوب جوه العربية وسط الخردة والتراب، وبيشوف صور سارة وحاجتها وبيبكي من جوه لأن صاحبة عمره بقت مجرد صور. وفجأة العربية بتتحرك بسرعة والباب بيتفتح وبيقع تيربل في الغابة لوحده. وتاني يوم الصبح بنلاقي تيربل محشور في شجرة سناجب وبيسحبوه منها بالعافية، وبسبب الشد ده كل البندق بتاع السناجب بيقع في النهر. وطبعا السناجب بتتحول لعصابة وبيسرقوا منه الطوق بتاعه كعقاب ليه، وبيهددوه بالانتقام. وبيخرج تيربل لشوارع المدينة وهو تايه وجعان ومش عارف راسه من رجليه، وبيلمح هناك الكلبة روزي اللي بتاكل من عربية توزيع سجق راكنة في الشارع. وبيقرب تيربل منها ببراءة عشان ياكل معاها، بس بيقفشهم سواق العربية وبيهجم عليهم وهو حالف لا يعمل منهم شاورما. وساعتها بتتصرف روزي بمنتهى اللذاذة وبتشيل تيربل وبتطير بيه وهي بتهرب بشجاعة.
وبيلاقي تربل نفسه طاير معاها في مطاردة كوميدية بيدخلوا فيها مطاعم وبيطردوا منها أشر طردة بالمقشات، لحد ما بيلاقوا نفسهم فجأة في وش سكوتر زوي اللي شغالة دليفري بيتزا. وبتضطر زوي تفرمل بقوة لدرجة إن علبة البيتزا اليتيمة بتطير في الهواء وبتترمي على الأرض. وبتستغل روزي الموقف وبتشقط العلبة بخفة يد وبتهرب. وبتقف زوي مذهولة وبتتضايق جدا لأن الحلو ما بيكملش والبيتزا اللي حلتها طارت في ثانية. ومن ناحية تانية بيروح سلير ونبرت لواحد اسمه رمان، وده بيبقى صياد حيوانات نمس بيقدر يتعقب ويصطاد أي حاجة. بيتفق مع الجماعة دول إنه يلاقي تربل ويرجعه قبل يوم الاثنين مقابل مبلغ مالي ضخم يزغزغ العين. وبيتحرك فورا رمان بالعربية بتاعته عشان يبدأ رحلة البحث عن الكلب الضايع وهو حاطط الملايين قدام عينيه. وبنرجع لتربل وروزي ومعاهم علبة البيتزا وهم هيموتوا من الجوع. وقبل ما بيلحقوا يحطوا أول لقمة في بقهم بتهجم عصابة السناجب عليهم فجأة وبيعملوا غارة ملهاش آخر وبيخطفوا علبة البيتزا كلها وبياخدوها لوحدهم. وبيضطر تربل وروزي إنهم ينفدوا بجلدهم وبيطلعوا من المصلحة دي يا مولاي كما خلقتني ومن غير ولا فتفوتة. وبنرجع لزوي اللي بتخلص شغلها وبترجع لبيتها المتواضع بعد يوم طحن وتعب. وبيبان إن البنت دي عايشة لوحدها وبتعافر في الدنيا، بس الحافز الوحيد ليها هو حلمها إنها تبقى مغنية مشهورة والناس كلها يسمعوها. وبتقرر زوي إنها تشارك في مسابقة غنى كبيرة، بس بعد ما بتسجل اسمها وبتحجز مكانها بيركبها الخوف والقلق، وده لأنها مش قادرة تألف أغنية تكون تقيلة وتقدر تنافس بيها في المسابقة. وبالليل بيفضل تربل يدور على روزي بعد ما لبس في الحيط وفشل يحمي أكله من السناجب. فبتروح روزي تسأله بتناحة هو عايز منها إيه، فبيقول لها تربل إنه تايه ومش لاقي بيته، بس بترد عليه روزي إن دي مشكلته هو وبتمشي وتسيبه. فبيروح تربل وراها وبيسألها لو ممكن يبات عندها النهاردة لأن الجو بقى برد. وساعتها بتوافق روزي، لكن بيكتشف تربل إن الست ما عندهاش بيت أصلا وبتبات في الغابة. فبيحاول تربل ينام جنبها علشان يتدفى ويكون مرتاح في النوم، بس بتحدفه روزي بعيد عنها وبتكمل نومها ولا كأن في كلب بيتكتك جنبها. وفي تاني يوم الصبح بتحاول روزي تخلع وتمشي من غير ما يحس بيها تربل، بس بيصحى الباشا وبيسألها ببراءة هنروح فين النهارده؟ فبتروح عليه روزي بنشفان ريق وبتقوله مفيش احنا دي يا حبيبي. فبيسألها تربل هي ناويه تهبب ايه في يومها، وساعتها بتقوله روزي هعمل مهامي اليوميه عشان افضل عايشه، اصطاد واكل وارتاح. فبيسألها تربل باستغراب لو مفيش وقت في يومها للعب او عمل حاجه هي بتحبها. وساعتها بتسخر منه روزي وبتقوله ان كلاب الشوارع اللي زينا ما عندهمش رفاهيه اللعب دي خالص. وفي وسط كلامهم بيلاحظ تربل جنينة فيها كلاب كتير بيلعبوا، فبيسألها عنهم. وعلشان روزي زهقت وعايزة تخلص منه بتقوله إن دي حديقة للكلاب الفرافير اللي عايشين في بيوت، وإنهم أكتر ناس ممكن يساعدوه يرجع لحياته القديمة. وبالفعل بيشكرها تربل وبيروح لجنينة الكلاب عشان يسألهم لو حد يعرف سكة القصر اللي هو عايش فيه، لكن بتقف له الكلاب اللي في الجنينة وبتقوله إن المكان ده للفرافير اللي ليهم أصحابه بس، وبيتريقوا عليه علشان مش لابس طوق في رقبته يأكد إنه ابن ناس وتايه مش مجرد كلب شوارع ضال. فبيقول لهم تربل بتكبر إنه عايش في قصر وعنده خدم باليونيفورم، بس كل حكايته إنه تاه ومش عارف يلاقي مالك يدلعه لحد ما يرجع لبيت العز بتاعه. وساعتها بتقرر الكلاب تشتغله وبتقوله إنهم هيساعدوه يلاقي مالك يصرف عليه زيهم. وفجأة بنلاقي تربل مغروس في نص زحمة العربيات ومش عارف ينفد بجلده ولا يعدي ورجله بتترعش من الخوف. وبتقف الكلاب تتفرج عليه من الجنينة وهم ميتين من الضحك، وبيطلبوا منه يشد حلو ويرجع، بس بيتسمر تربل في مكانه لغاية ما بتظهر زوي فجأة وبتكون خلاص هتعمل منه بوفتيك للمرة التانية. وبمجرد ما بتلمحه زوي بتفتكر ان كان معاه الكلبة اللي ثبتتها وسرقت منها البيتزا، وبتعرف انه تايه وغلبان، فبتقرر تعمل فيه ثواب وتاخده معاها البيت لحد ما يبان له صاحب. وبنكتشف بعدها ان خطة الزحلقة اللي الكلاب عملوها علشان يخلصوا منه نجحت بصياعة، وبيركب تربل السكوتر مع صاحبته المؤقتة. ومن ناحية تانية بيفضل رمان يشمشم ورا تربل وهو مركز لدرجة ان عينه بتطلع شرار، وبيقدر يوصل رمان للمطعم اللي تربل كان فيه. وبنعرف بعدها ان رمان لقى الطرف الخيط هناك، وعلشان كده بيتأكد انه مش ضارب سكة غلط وماشي في السليم، فبيكمل رمان في طريقه. وبنرجع تاني لتربل اللي بيروح مع زوي البيت بتاعها، وهناك بيظهر صاحب البيت وهو قالب وشه وبيقول لزوي انها متأخرة في دفع الإيجار الشهر ده، ولو مش هتجيب الفلوس آخر الأسبوع يبقى يا دار ما دخلك شر وهتطرد في الشارع. ولكن للأسف بتفضل زوي محتارة ومش عارفة هتتصرف ازاي في المصيبة دي. وعلى العكس بيكون تربل مبسوط جدا ومنتعش انه أخيرا لقى بيت هادي ينام فيه
حتى لو كان عش نمل. وبتحط زوي الأكل لتيربل بس بيرفض الباشا يلمسه، وده لأن مقامه الرفيع مش واخد على أكل الشوارع ده. وبسبب اللي حصل بتتضايق زوي منه جدا، وبتشوفه كلب مناخيره في السما ومش عاجبه العجب، فبتقرر تطرده بره البيت وترميه للشارع تاني، وبتقول له اتفضل مش ناقصة منظرة كلاب. وبيفضل تيربل واقف في الشارع مش عارف يروح فين ولا يعمل ايه. وفجأة بتظهر روزي وبتروح له وبتقول له انها كانت بتصطاد اكل من مكان قريب مش اكتر، وبتطلب منه يساعدها علشان ياخدوا البيتزا من زوي، وفي المقابل هتعلمه ازاي يبقى صايع شوارع ويعرف يعيش. لكن بيرفض تيربل وبيقول لها ان زوي بنت طيبة ومستحيل يضايقها او يغدر بيها. وساعتها بتنصحه روزي انه ما يثقش في البشر ابدا، وبتسيبه وبتمشي. وبيظهر من كلامها ان وراها قصة حزينة تقطع القلب. وبيخاف تيربل جدا من القعدة لوحده في الشارع بالليل، فبيروح عند باب زوي وبيفضل يخبط برخامة لحد ما بتضطر زوي تدخله لأنها خافت صاحب البيت يلمحه ويطردها هي والكلب في الشارع. وبتحكي زوي لتيربل بشجن إنها مش هينفع تطرد من البيت ده أصلا، وده لأن ما عندهاش مكان تاني تروحه، وإنها عندها حلم كبير وعايزة تبقى مغنية مشهورة وتكسر الدنيا. وبعد كده بتقوم زوي وبتدي لتيربل حتة من البيتزا بتاعتها علشان ياكل، وبتفضل تلعب معاه وهي مبسوطة وآخر روقان. وبتصمم له طوق بسيط من صنع ايديها وبتحطه في رقبة تيربل. ومع كده بالرغم من انه مختلف تماما عن طوقه القديم اللي بالشيء الفلاني، الا ان تيربل بيفرح بيه جدا وبيحس اخيرا ان بقى ليه صاحبة جديدة بتحبه وهتلعب معاه كل يوم. وبتكون زوي هي كمان مبسوطة وهي بتهتم بيه، وده لانها بسببه بتقدر تألف كلمات الاغنية اللي هتغنيها في المسابقة، وكأن وشه كان وش السعد عليها. وبتكون كل حاجة زي الفل والحياة ماشية حلاوة بالقشطة مع تيربل. وبيبقى عنده صاحبة تمشي معاه، وبيقدر يدخل جنينة الكلاب بقلب جامد وبكل سهولة وهو رافع راسه بالطوق الجديد. لكن للأسف اللي ما كانش تيربل عامل حسابه إن السناجب نفسيتهم وحشة وهيعرفوا مكانه، فبيروحوا وراه الجنينة مخصوص عشان يرخموا عليه وينكدوا عليه عيشته. بس بتقول الكلاب اللي في الجنينة للسناجب إن مستحيل حد يضايق كلب في منطقتهم، وبتقوم خناقة كبيرة بين الكلاب والسناجب بسبب تيربل. وفي اللحظة دي بيكون رمان وصل وشاف تيربل وهو شغال خناق مع السناجب، فبيستغل الفرصة وبيروح يمسكه ويحطه في الشنطة ويهرب بسرعة. ولكن للأسف بعد ما بيبعد بيكتشف رمان إنه مسك سنجاب بالغلط بدل الكلب. أحسن فبيسأل السنجاب لو يعرف يوصله لمكان تيربل، وفعلا أول ما بيديلهم كمية كبيرة من البندق بيقرروا السناجب يبيعوا القضية ويساعدوه يوصل لتيربل. أصل البندق عند السناجب عشق لا ينتهي يا زميلي. وبيستغل السناجب إن زوي مش في البيت، وبيقدروا بصياعة إنهم يدخلوا من خلال فتحات التهوية بتاعة البيت لتيربل وهو قاعد لوحده باشا. وبيتعمدوا السناجب يدمروا كل حاجة في البيت، وبيعملوا دوشة تجيب لآخر الشارع قبل ما توصل زوي، وعشان كده بيبان إنهم ناويين يودوا في داهية. وبنعرف بعدها ان السناجب قلبوا البيت خرابة في ثواني. وبيفضل تيربل واقف يتفرج ومش عارف يلم وراهم ايه ولا ايه. اصل السناجب لما بتغل مش بتشوف قدامها، وبمجرد ما بتوصل زوي وبتشوف كل حاجة في البيت متكسرة ومتدشملة بتزعل جدا وبتاخد على خاطرها، لانها بتكون فاكرة ان تيربل هو اللي بوظ الدنيا وعمل الزريبة دي. وفي الوقت ده بينزل لها صاحب البيت وبيعرف انها مربية كلب، مع انه محرج عليها ومحذرها من تربية اي حيوان اليف. وعلشان كده بيقول لزوي ان قدامها لآخر الأسبوع وتكون خلعت من البيت بشنطها وكلبها. وبيستغل صاحب البيت انشغال زوي في همها، وبياخد تيربل غدر وبيوديه ملجأ للكلاب. وهناك بيتفاجئ تيربل ان روزي محبوسة في الملجأ ده، فبيسألها بصدمة هي ازاي جت هنا. فبيرد عليه كلب تاني كان قاعد معاهم، وبيقول له انها لما شافت شخص بيتقبض عليه حاولت تساعده وتنقذه، بس للأسف وقعت هي كمان. وساعتها بتبص روزي لتيربل بكسرة وبتفكره بنصيحتها وبتقول له انا مش قلتلك ما تثقش في اي حد من البشر؟ لكن بالرغم من كده بيرد عليها تيربل وبقوة وهو لسه عنده أمل. لا يا روزي، زوي مختلفة تماما ومش زي البشر الأشرار اللي شفتيهم. وكأن تيربل بيدافع عن آخر حتة حلوة شافها في حياته. فبتقرر روزي تحكي له حكايتها والكسرة باينة في عينيها، وبتقول لتيربل أنا كمان في يوم من الأيام كان عندي عيلة بحبهم جدا وكانوا هم دنيتي، لحد ما جه يوم أسود ووقع طفل العيلة دي في نص الشارع، وكانت عربية خلاص هتفرمه، فجريت أنقذه في الوقت المناسب وقدرت ابعده عن الموت. ولكن للأسف بدل ما يشكروني أهل الطفل قالوا عني إني كلبة شرسة، وقرروا يتخلوا عني ويرموني في الشارع. وده بالرغم من إن ابنهم حكى ليهم الحقيقة وحاول يدافع عني، بس هم قلوبهم كانت حجر. وبيحس تيربل بزعل كبير على قصة روزي، وبيسألها بكل هدوء عن آخر مرة حبت فيها من قلبها بجد، وبيقول لها حب مش محتاج شروط ومش مستنية منه أي مقابل، يكون كل اللي همك فيه إنك تتبسطي وتفرحي الملك بتاعك
بجد وتثقي فيه وتأمنيله. وساعتها بتسكت روزي تماما ومش بتنطق بولا كلمة، وده لأنها بتكون عارفة ومتأكدة إن كلامه صح وجه على الجرح. وبعد شوية بيكتشفوا إن رمان الرادار وصل الملجأ وجاي علشان ياخد تيربل ويرجعه للقصر الملعون تاني. وبيكون تيربل خايف ومرعوش ومش عارف هو رايح على فين ولا هيحصل فيه ايه. وبمجرد ما بيمشي تيربل بدقايق بتوصل زوي وهي نفسها مقطوع علشان تاخده وتنقذه، لكنها بتكتشف لسوء الحظ انه مش موجود والفاس وقعت في الراس. فبتخرج تجري تدور عليه في كل حتة وهي بتغلي من جواها وبتقول والله ما هسيبك يا تيربل لو رحت فين. وبسبب ان زوي رجعت تدور على تيربل تاني بقلب مكسور، بتقرر روزي انها تهرب من الملجأ هي وباقي شلة الكلاب، وده علشان يساعدوها تلاقي تيربل ويرجعوا لحضنها. وبالفعل بتقدر روزي بخطة ذكية انها تهرب هي والباقيين من الحبسة دي. وبتروح ساعتها لجنينة الكلاب وبتحكي ليهم كل اللي حصل وبتفهمهم انهم لازم يحطوا ايدهم في ايد بعض علشان يوصلوا لتيربل. وساعتها كل حاجة بتتغير لما بيلاقوا زوي رايحة تعلق صور تيربل على الشجر لعل وعسى حد يشوفه. فبتروح لها روزي وبتديها الطوق بتاع تيربل اللي هي كانت عاملاه له بايديها. فبتفهم زوي ان الكلبة دي مش جاية تلعب، دي عارفة مكان البرنس. فبتروح معاها بسرعة ومعاهم كل الكلاب بتاعت الجنينة لحد مكان تيربل. في الوقت ده بنروح لتيربل وهو قاعد مع سلير ونوبرت، والاتنين بيكونوا ملمعين ومظبطين واخر تظبيط لاستقبال المحامي، وده علشان يوقعوا على الوصية ويهبروا الميراث والسبوبة الكبيرة. وبيبان انهم مستعجلين وعينيهم فيها طمع وعايزين يخلصوا المصلحة اوام قبل ما اي حاجة تعطلهم، وكأن تيربل بالنسبة لهم مش كلب، ده شيك على بياض. ومن ناحية تانية بيكون رمان متغاظ وعامل خطة انتقام هو والسناجب من سلير، وده علشان قلبت معاه في قرشين ورفضت تديله حلاوة رجوع تيربل. وفي الوقت ده بتوصل زوي للقصر والدمعة في عينيها، وبتقول لكبير الخدم بكل حزن ان كلبها ضايع، وقلبها بيقول لها انه محبوس جوه المكان ده. ولان كبير الخدم بيبقى عارف ومتأكد انها تقصد تيربل، بيحس بوجعها وبيقرر يساعدها. فبيدخلها للمحامي في اخر لحظة وقبل ما يمضي على الورق ويسلم الوصية لسلير واخوها، وكأن السما بتبعت لتيربل طوق نجاة في الوقت الضايع. وبتقول لهم زوي بعزة نفس ان تيربل ده يبقى الكلب بتاعها اللي شالته في عينيها واعتنت بيه الايام اللي فاتت. وقبل ما المحامي يهرش ايه الحكاية، بينط رمان في النص بمساعدة السناجب وبيطلب من سلير الحساب وتديله فلوسه، وبيروقها قدام الكل لما بيفضحها وبيقول انها ضيعت الكلب وهو اللي رجعه لها. وبسبب اللي حصل والمكشوف اللي بان، بيقرر المحامي ميكماين يفركش الاتفاق مع سلير، وبيقول لها في وشها انه مش هيديها مليم من ميراث سارة لانها ما كانتش قد الامانة. وساعتها بيقرر المحامي يخلي تيربل هو الحكم والجلاد، ويختار بنفسه بقى عايز يعيش مع مين مع كل الهيلمانة دي. فبينط تيربل بفرحة وبياخد الطوق بتاع زوي في بقه وبيجري عليها وهو بيرقص من السعادة، وكأنه بيقول لسلير خلي الميراث تنفعك، انا رايح للحنية يا فوزية. وهنا بتتحول الحكاية تماما وبتبقى زوي هي الملكة الرسمية لتيربل، وكمان لكل ممتلكات سارة اللي ما تتعدش ولا تحصى. وبعد فترة بنشوف زوي وهي واقفة بتلعلع وبتغني في الجنينة الكبيرة اللي عملتها هي وتيربل مخصوص لأي كلب ضايع أو أصحابه قسيوا عليه عشان يبدأ فيها حياة جديدة فابريكا. وبالصدفة بيكون واحد من لجنة تحكيم المسابقة موجود وبيعجبه صوتها جدا وبيتصدم من جماله، وبيبان ان زوي خلاص حلمها بيلمس السما وهتبقى نجمة مشهورة. وبنعرف بعدها ان روزي هي كمان بختها اتعدل ولقت اللي يراعيها وهو كبير الخدم اللي حبها وقرر يربيها، وبيعيشوا كلهم في تبات ونبات ومعاهم بنين وبنات. وعلى رأي المثل اللي يصبر ينول، وتيربل لقى اللي يطبطب ويقول وتوتة توتة خلصت الحدوتة. بس حكايات موفي تونز ما بتخلصش، لو غاوي كرتون يبقى انت في المكان الصح. لايك وسبسكرايب واقعد معانا في الرواقة، وما تنساش لو بتحب الكرتون يبقى مكانك موفي تونز. وسلام.